Bonjour tout le monde, معكم لبنى. اليوم غادي نهضروا على واحد الدرس سميتو technique juridique à l'international. درس اللي كيتقرا في l'OFPPT PPT mais aussi dans certains autres établissements et universités. Mais surtout اليوم غادي نهضروا على البروغرام ديال TSC technicien spécialisé en commerce اللي كيتقرا في l'OFPPT. Avant de commencer, je tiens à remercier tous mes étudiants et surtout Mouhidine qui m'a beaucoup encouragé à commencer cette la chaîne هذه. Donc بلا ما نضيعوا الوقت on commence le cours. Alors بالنسبه لهذا le module هذا غادي يتقسم على 5 parties. Donc mais surtout غادي نقسمو en 2 vidéos comme ça غيجيكم ساهل حتى فاش تكونوا كديروا لا ريفيزيون. Alors كما كتشوفوا هنا donc la partie الاولى غنستعملوا فيها غير دي جينيراليتي منهم vocabulaire etc. وحنا غادي بارتي وغنشوفوا كل بارتي بوحدها. Donc on commence par la première partie. كما كتشوفوا هنا راح نحاول نلخص لو كور au maximum ونعطيكم لي زيليمون اللي غتستعملوهم nécessairement في لو كور كامل. دونك هادشي اللي كاين في لو كور هو اللي خاصو يتراجع parfaitement. Donc vocabulaire juridique pour commencer باش ناخذوا فكره على الموديل droit. C'est un ensemble de lois et de normes qui organisent les relations entre les acteurs d'un espace donné. Par exemple, droit civil, اللي هو droit اللي كيجيري لينا les citoyens etc. droit pénal اللي كيعطينا عقوبات en cas de non respect ديال هاد لي نورم وهاد القوانين اللي حطيناهم. droit de travail اللي عنده علاقه بالاكزيكيوشن ديال لو كونطرا دو ترافاي، يعني ملي كنكونوا خدامين في واحد الشركه خاصنا نحترموا واحد المجموعه ديال القوانين ولا واحد المجموعه ديال لي ريغل ولا ديال لي نورم وكيتسمى لو droit دو ترافاي. دونك لو droit هو مجموعه ديال القوانين اللي كينظموا لينا اما ولا كي اورغانيزيو لينا اوسي الخدمه ولا الناس اللي كاينين في واحد ليسباس اللي كيديروا كلهم دي تاش دو ميم ناتور ولا اللي عندهم ان ترافاي دو ميم ناتور. نمشيو دابا الدروا انترناسيونال comme vous voyez ici. Alors بالنسبه لو droit international, c'est un ensemble de lois qui régissent اللي كينظموا لينا les relations entre deux états distincts كنقصدوا بهم جوج ديال الدول اللي مختلفين اللي évidemment كاينين في دي territoires مختلفين ou des entreprises de pays différents. Le droit international est issu de textes des conventions internationales, traités et protocoles. Alors باش نشرح لكم هاد droit international, c'est un droit اللي كينظم لينا اما شركات اجنبيه اللي كيتعاملوا مع بعضياتهم. اجنبيه كنقصد بها مثلا شركه اللي كاينه في المغرب وشركه اللي كاينه في الاسبان. et en même temps هاد le droit هذا كينظم لينا aussi les relations entre deux pays différents. منين تخاد هاد لو droit international تخاد من لي تيكست دو كونفونسيون انترناسيونال من لي تريتي بروتوكول etc. حنا غنجيو باش نهضروا ابري على لي كونفونسيون في لا بارتي سويفونت. on distingue deux types de droit international. دونك كاينين جوج ديال الانواع ديال droit international. الاول droit privé والثاني droit public. droit privé il régit كما مكتوب هنايا les relations entre deux personnes morales de pays différents. Donc هنايا كنهضروا surtout على les relations entre entreprises اللي كيتعاملوا مع بعضياتهم اللي كيكونوا بالضروره في دي pays مختلفين. بالنسبه للدروا public ولا droit international public, il régit les relations entre deux états différents. Donc هنا surtout ملي كنهضروا على droit international public, c'est tout ce qui concerne les organisations internationales. بحال مثلا جوج ديال المنظمات دوليه غيتعاملوا مع بعضياتهم سي لو droit international public اللي كينظم لينا هاد لي غولاسيون. كينظم لينا صافي ديال كنقصد به كيكونوا قوانين اللي خاص تحترمهم وكاو ما احترمتيهمش سي لو droit international public اللي كيتطبق. دونك الفرق ما بين droit international و droit عادي سي كو droit كيتابليكا au niveau local ولا national. Par contre ملي كنهضروا على droit international سي ملي كيكونوا عندنا دي زونتيتي اللي مختلفين اللي كيتعاملوا مع بعضياتهم ماشي بالضروره في نفس البلاصه ولا في نفس لا زون، ديك الساعه كيتطبق عليهم لو droit international. نمشيو دابا الجوريديكسيون. ضروري خصكم تعرفوا هاد لي تيرم لان من بعد غنبداو نهضروا عليهم في وسط الموديول. دونك باش تفهموا الكونتوني الاخر خاصكم تفهموا هاد الفوكابولير. جوريديكسيون دونك مكتوب هنايا ونلخصها لكم في هاد لا فراز صغيره. ensemble des décisions prises par les tribunaux et votées par le parlement. يعني ملي كنقرروا اننا نطبقوا واحد القوانين كيخصنا ضروري بحال ننتخبوهم، يعني بحال نفوتيو عليهم. شكون اللي كيفوتي عليهم؟ لي تريبيونو. نعطيكم مثال. فاش جات هذيك المنظمه ديال تنظيم السير اتسيتيرا
ما جاتش هكا كنت فوتات. الوغ شنو درنا؟ لاحظوا لي تريبيونو في لي زوبيتو ان كاينين بزاف ديال لي زاكسيدون. دونك باش نديمينيو من هذوك لي زاكسيدون ونديروا واحد لا لوا اللي كتنظم لينا القوانين ديال قانون السير جوستومون باش ما يبقاوش هذوك لي زاكسيدون، ولينا كنديروا غرامات ماليه، ولي جاو السرعه شنو نديروا ليه، اللي ما دارش الصنطه شنو نديروا ليه. دونك منين جا هادشي؟ جا من لي تريبيونو. دونك افورس ما كنشوفوا بزاف ديال لي زاكسيدون، لي تريبيونو كيخرجوا واحد القرارات. هذوك القرارات ضروري خاص يتفوت عليهم كما كتبت لكم هنا في البارلمان. داكوغ؟ دونك اون فوا كنفوطيو عليهم كاملين كنشوفوا اما غتطبق ولا ما غتطبقش. كانت لا ماجوريتي راه غيتطبقوا، ما كانتش راه كيتلغى وكنعاودوا نشوفوا شي قانون اخر. نمشيو دابا الكونفونسيون. دونك سي ان اكور signé entre deux ou plusieurs parties, les États signataires, qui négocient un ensemble d'éléments dans le cadre d'atteinte d'un ou plusieurs objectifs communs. دونك باش نختصروا هاد لا ديفينيسيون، الكونفونسيون هو واحد الاتفاقيه اللي كدار ما بين جوج ولا اكثر ديال لي بيي، وهاد لي بيي كيتناقشوا مع بعضياتهم وكيحاولوا يلقاو ديما ولا كيخدموا بلوتو على واحد لوبجيكتيف كومان. دونك ديما كيكون عندهم واحد الهدف موحد، مثلا اتفاقيه ديال تجاره، اتفاقيه ديال ديفلوبمون ايكونوميك، اتفاقيه ديال تبادل تجاري. دونك هادو كاملين اتفاقيات ديال لوبجيكتيف ديالهم واحد، ولكن كيكونوا فيها واحد الشروط واحد البنود اللي خاص الواحد يحترمهم. وكنهضر ديما في لي كونفونسيون على دي بيي ديفيرون، ايتا سينياتير. هاد ايتا اللي كتبكم ب ماجيسكول راه هي بيي. سينياتير ça veut dire اللي سناو هذيك لا كونفونسيون واللي اتفقوا على دوك لي كونديسيون اللي كاينين في لي كونفونسيون. نمشيو لا كونفونسيون والانواع ديالها. دونك الانواع ديال الكونفونسيون كاينين جوج ديال الانواع اساسيين، كونفونسيون بيلاتيرال اي كونفونسيون مولتيلاتيرال. كما هنا كتلاحظوا في الكور كونفونسيون سينيي بار دو زيتا. دونك ملي كنهضروا على كونفونسيون بيلاتيرال سي سورتو دو بيي كي اون سيني واحد لا كونفونسيون. ليكزامبل اللي عطيتكم هنا هذا واخا اكزامبل قديم، ولكن حتى هو سي ان اكزامبل دو كونفونسيون. الجيري شين سناو واحد لاكور كيقول ان غيتفقوا بجوج على الديفلوبمون دو لينيرجي نوكليير النوكليير باردون. دونك غيديفلوبيو لينيرجي النوويه، الطاقه النوويه. نمشيو لا كونفونسيون الثانيه، النوع الثاني هي كونفونسيون مولتيلاتيرال اللي كنهضروا فيها اوسي على اون كونفونسيون اللي كيسنيوها اكثر من 3 بيي. وجينيرالمون هنا كيكونوا بزاف ديال لي بيي سوا في لو ميم سيركوي، سوا دي بيي اللي عندهم بحال نقولوا واحد الاهداف مشتركه. اشنو كيديروا؟ دونك اوليو باش كل واحد غيسيني و 2 ا 2 ا 2 كيتجمعوا واحد لونسومبل دو بيي وكيتفقوا على واحد لا كونفونسيون موحده اللي كيسنيوها مع بعضياتهم، وهذه كتسمى كونفونسيون مولتيلاتيرال. ليكزامبل اللي عطيتكم هنا كونفونسيون دو فين بور لا فونت دي مارشانديز ان انترناسيونال اللي غنهضروا عليها في واحد لا بارتي من هاد الموديول هذا. نمشيو دابا للتريتي. Accord conclu entre deux ou plusieurs États gouvernés par le droit international. Le traité indique des droits et des obligations entre les parties signataires. Alors, هنا باش نختصر لكم وباش تفرقوا ما بين كونفونسيون و تريتي. تريتي هو واحد لاكور اللي كيكون مسني ما بين جوج ولا اكثر ديال لي بيي، ولكن تريتي في اغلبيه ديال الاحيان كيكون عنده دور بيرمون بوليتيك. دونك الكونفونسيون سي سورتو بور لو ديفلوبمون ايكونوميك، تطور تجاري، تبادل تجاري etc. لي تريتي سي سورتو باش نحددوا لي دروا اي لي زوبليغاسيون ديال واحد لي زيتا ولا واحد لي بيي. ليكزامبل اللي عطيتكم هنا ديال لو تريتي ديال لا بي بالستين اسرائيل، يعني فاش واخا صراحه ما تحد فيهم محترم هذا الشيء وسورتو اسرائيل، مي هنايا كاين الدور ديال هذا لو تريتي هذا اننا بحال نحافظوا على السلام اترافير هاد نسميو حنايا واحد المجموعه ديال البنود اللي كنسنيوهم، اللي كنقولوا فيهم مثلا حنا من نطلقوش الرصاص عليهم، هما ما يتعرضوش لينا، يوقفوا دوك الاطفال ديال الحجاره ما يبقاوش يلوحوا الحجر على لي سولدا اسرائيليين ايتترا. دونك هادشي كامل كيكون انكلو في لو تريتي. دونك هذا سي سورتو pour résoudre des problèmes politiques ou des problèmes de la sécurité نقولوا interne ديال واحد لو pays etc. دونك هذا هو الفرق ما بين traité et convention. نمشي alors البارتي الاخرى غادي نهضروا على لي سورس دو droit international. دونك هنا غنهضروا سورتو على كيفاش جانا ولا كيفاش تصاوب هاد لو droit international. alors
اول سورس هي لي كونفونسيون انترناسيونال. دونك كيما كتبت لكم هنا لي كونفونسيون انترناسيونال سا فيدير الاتفاقيات الدوليه. دونك خدينا منهم لي برينسيپ وحطيناهم في لو دروا انترناسيونال. يعني لي برينسيپ سوا ايكونوميك سوا d'application سوا لي سانكسيون etc. Deuxième point, la coutume internationale. La coutume internationale هما قوانين اللي ما مكتوبينش واللي كيخدم بيهم بحال كتخدم بهم في لو موند اونتي. مثلا الا تحصلتي مثلا كتاخذ الرشوه كيعطيوك اون بيناليتي. علاش؟ لان الرشوه زعما غير مقبوله سوا في هذاك لو بيي سوا في بلايص اخرين. دونك هذه كتسمى لا كوتوم انترناسيونال، هي اي قوانين اللي ما مكتوباش باغ اكري ولكن اللي معروفه علنيا وعالميا انها غير معترف بها ولا بحال زعما شي حاجه اللي لا تحترم القانون واللي كيعاقب عليها القانون. دونك هذه لا كوتوم انترناسيونال. لي برينسيپ جينيرو دو دروا ريكونو بار لي بيي. دونك اي قانون اللي معترفين به لي بيي كاملين حتى هما تحطوا. مثلا لي زيشانج ايكونوميك انترناسيونال، هنا ملي كنديروا دي زيشانج كيكونوا واحد لي برينسيپ خص تحترموا مثلا المعايير ديال الجوده، المعايير ديال ان ما خصش يكون خارج شي برودوي اللي ما محترمش القوانين ديال السانيتير ولا ديال النظافه ولا كيسميوها اوسي ليجين، اي حاجه عندها علاقه بليجين. باش نشرح لكم ان النظافه راه ماشي هي ليجين، النظافه عندها علاقه بلا بروبروتي بشي حاجه اللي نقيه، ولكن ليجين عندها علاقه باي حاجه اللي ما يمكنش تسبب تسمم او اللي تصايبت في واحد لي بروسيسوس ديال الاحترام ديال معايير الجوده وتخرج لك واحد الحاجه ديال لا كاليتي ان فان دو كونت. Alors, troisième point, on a les décisions judiciaires et la doctrine. Alors, normalement, la doctrine, on a les écrits ou les commentaires ou les théories اللي خرجوهم لينا des universitaires ولا des juristes. يعني بحال مثلا واحد كياخذ لو droit ولا القوانين وكي انتربريتيهم، هو كيعطي الرأي ديالو فيهم وكيخرجها. يعني ماشي قانون اللي بحال نقولوا مطبق ولا معترف به، ولكن معترف عند واحد لي بروفيسيونيل، معترف به عند واحد لي بروفيسيونيل ولا بداو الرأي ديالهم فيه وعطاو فيه سكون ابل لا دوكترين. يعني واحد الآراء اللي مرتبطه بواحد المهنه ولا بواحد لو دومين. لو دروا كومينوتير اللي هو لو دروا ديال لونيون اوروبيان اللي مهم بزاف. علاش؟ حيت كيعتمد على واحد لي برينسيپ اساسيين اللي هو لا نون ديسكريميناسيون، زعما اي حاجه اللي ما كتحترمش لوتر بارتي، يعني كايتر هومان كشخص، و ميم طون التمييز العنصري. اي حاجه اللي عندها علاقه بالميز العنصري ولا زعما عدم احترام الاخر كتسمى برينسيپ ديال لا نون ديسكريميناسيون، يعني ما تتعداش على الطرف الاخر. دونك حاجه اللي كيعترف بها لو دروا ديال لونيون اوروبيان اللي هو الدروا كومينوتير و لا ليبرتي ديكسبرسيون، حريه التعبير. دونك هادو من لي برينسيپ الاساسيين في لو دروا انترناسيونال. ونزيدوا عليهم حتى لو دروا انغلو ساكسون اللي هو جوريسبرودونسيال كما شرحت لكم قبيله الفوق في الفوكابولير. جوريسبرودونس هي اي حاجه عندها علاقه باننا كناخذوا واحد لي ديسيزيون كننتخبوا عليهم في تريبونال ولا في المحاكم، وانسويت كندوزوهم البارلمان باش يفوتي عليهم ديفينيتيفمون وباش تطبق في واحد لو بيي. دونك لو دروا انغلو ساكسون الاساس ديالو اننا ديما كنبنيو هذاك القرارات اللي كنتاخذوهم على لي تريبونال وعلى لي جوج ايتترا ولي جوريست اللي كيعطيونا الراي ديالهم، وعاد حنا كنفوتيو باش يتطبق واحد القانون. دونك هذه بالنسبه لي سورس دو دروا انترناسيونال. بالنسبه للبارتي الثانيه غادي نهضروا على لي كونفونسيون انترناسيونال. فوالا. Alors les conventions internationales mais surtout les relatives à la vente. Donc هنا اختاريت لكم 3 ديال لي كونفونسيون اساسيين اللي عندكم ديجا في البروغرام ديال لو اف بي بي تي، وهاد الكونفونسيون دو فيان اللي هي الاولى اللي غنهضروا عليها هي الاساس، لان كنستعملوها في موديولات اخرين كتير. و ميم طون خاصكم تفهموا لو برينسيپ وكيفاش جا داك يعني لا نورماليزاسيون ديال لو جارغون كوميرسيال انترناسيونال، لي كونطرا دو فونت ايتترا. Alors نمشيو نهضروا على لا كونفونسيون. La convention de Vienne pour la vente internationale de marchandises. Alors هاد la convention داروها les États-Unis, c'est eux qui l'ont initié
donc depuis 1980 ولكن ما تابليكاش حتى ل 1988. Donc elle a été signée par plus de 70 pays et rejetée par le Royaume-Uni. Le Royaume-Uni اللي هي l'Angleterre ما سناتهاش. Elle concerne spécifiquement la vente de marchandises à l'international. Donc d'abord نهضروا على اول partie اللي هي les apports de la convention. يعني شنو هما الاضافات اللي زادتهم لينا هاد la convention de Vienne. Alors اول حاجه elle pose un ensemble de règles هنا pardon كاينه واحد l'erreur. Donc voilà, elle pose un ensemble de règles relatives au respect de l'accord exportateur-importateur. Alors normalement فاش كنبغيو نديرو مثلا نبيعو un produit حنا on est exportateur يعني مصدر اللي حنا الفورنيسور و l'autre partie اللي هي l'importateur اللي هو l'acheteur يعني la personne اللي غتشري هاد السلعه من عندكم. نورمالمون قبل ما نديرو واحد المبيعات دوليه خاصنا ضروري نتناقشوا في لي برينسيپ يعني بشحال غنبيع ليك كيفاش غادي نبيع ليك كيفاش غادي نصيفط لك السلعه شحال ديال السلعه غادي نصيفطها ليك ايتترا يعني كنتناقشوا في كاع لي برينسيپ ديال اشا فونت. دونك منين اون فوا كدير واحد لو كونطرا دو فونت خاصك تحترم هذاك الشيء اللي اتفقتي عليه في لو كونطرا. دونك parmi les apports ديال هاد لا كونفونسيون دو فيين سي كو كتقول لك خاصك تحترم الكونطرا دو فونت كاع داك الشيء اللي اتفقتي مع الفورنيسور ولا مع الكليون خاصك تحترمو على نورم à la règle, pardon. Alors, système unifié, application du droit international privé. Alors, هاد la convention de Vienne, الإضافة المهمة اللي زادت c'est que ولا عندنا واحد سيستم موحد يعني كلنا ولينا كنخدموا بنفس الطريقه كنديروا ان كونطرا دو فونت كنحترموا هذوك القوانين اللي اتفقنا عليهم وإلا ما اتفقناش كاينين واحد الحلول كيتابليكاو ولكن ولا عندنا واحد بحال نقولوا واحد المصطلحات موحده اللي كنخدموا بها كاملين يعني ماشي كل واحد كيدير اللي بغا في لي كونطرا دو فونت. نمشيو للتيري الثالث faciliter les négociations et encourager les échanges. يعني ملي كنهضروا على لا كونفونسيون دو فيين ماشي الدور ديالها غير كتعاون هادوك اللي ديجا باغيين يديروا اون اكتيفيتي مثلا ولا اللي ديجا باغيين يبيعوا. حنا كنحاولوا حتى نشجعوا التبادل التجاري ولكن في نفس الوقت المناقشات يعني ملي كتشوف ان كاينين واحد القوانين اللي كينظموا لك المبيعات زعما فاش تبغي تبيع على الانترناسيونال ترانزاكسيون على الانترناسيونال كتولي مشجع اكثر انك تبيع. علاش؟ لانك تعرف ديك الساعه ان كاينين واحد القوانين اللي الا الفورنيسور ولا الكليون ما احترمهمش غترجع ديما لا كونفونسيون دو فيين ولو كونطرا دو فونت اللي عندك وغادي يلقاو لك حل. زعما غادي يلقاو لك حل يعني غادي تلقى هذاك الشيء اللي اتفقتي عليه راه ضروري غيتابليكا سوا زعما بالخاطر الاميابل ولا بلا جوستيس. Donc, نمشيو للتيغي الاخر détermine les conditions générales de la formation du contrat de vente. كاين واحد ملي كنتفقوا على الثمن اللي قلت لكم دابا شويه الثمن لا كونتيتي اللي غنبيع بها كيفاش غادي نليفري السلعه امتى غادي نليفري اتسيتيرا هادو كيتسموا لي كونديسيون جينيرال دو فونت يعني كاع داكشي اللي اتفقنا عليه في الاول قبل ما نسنيو الكونطرا كاع لي زاسبي ديال لا فونت كيتسماو لي كونديسيون جينيرال دو فونت. دونك ملي كتكتب داكشي في الكونطرا كيولي كلشي باين كلشي عنده اون بروف. ملي كتكون غير كتهضر وما عندك حتى شي دليل مكتوب تما فين كاين الخطر سورتو ملي كنهضروا على دي بيي اللي كيتعاملوا مع بعضياتهم ا ديستانس يعني بعاد يعني ماشي معاك فورنيسور غادي يصيفط لك سلعه ما عجباتك غتمشي حتى لعندو ديك الساعه تاخذ طوبيس ولا تاخذ طاكسي وتمشي عنده. نو هذا il faut avoir un contrat pour pouvoir négocier après il a كان شي problème ولا كان شي شي conflit. Donc déterminer aussi les obligations des parties concernées et les sanctions en cas de non-respect des conditions de vente. Les obligations هما الواجبات اللي على كل واحد. دونك ملي كندير ان كونطرا دو فونت ولا كونفونسيون دو فين كتاكد عليك ان خاصك دير لي زوبليغاسيون ديال لي بارتي باش تحمي راسك وتحمي حتى لاشتور. ديك الساعه كيولي كلشي كلير كلشي باين. اي اون ميم طون لي سانكسيون هما العقوبات. مثلا قلتي لي غتليفري لي السلعه من هنا 15 يوم ما ليفريتيها انت تفاتت 20 يوم 25 يوم الوغ ديك الساعه الا لو دروا انه ياكد عليك تخلص واحد بحال نسميهم دي دوماج ولا دي سانكسيون. هاد السانكسيون ولا هاد العقوبات كتخلصهم الا تعطلتي في لا ليفريزون ولا صيفطتي لي شي سلعه ما مناسباش ولا. دونك هادشي كامل كيخصو يكون في لو كونطرا وكتعاونك فيه لا كونفونسيون اللي هي كتقول ان
عندك الحق تطالب بالحقوق ديالك او كاو الفورنيسور ولا الكليون ما ريسبكتاوش هاد لي كونديسيون اللي اتفقتوا عليهم. دونك هادو هما لي زابور ديال لا كونفونسيون، الاضافات اللي زادتهم هاد لا كونفونسيون. نمشيو دابا لعلى من كتطبق هاد لا كونفونسيون، دونك لي شون دابليكاسيون وعلى من كتطبقها هي اكيد. Alors, la Convention de Vienne s'applique spécifiquement, surtout les ventes internationales de marchandises et répond à 2 critères, économiques et géographiques. يعني بالنسبة لداكشي ديال les échanges et aussi بالنسبة ل 2 pays اللي ما كاينينش في نفس l'espace, des pays اللي في un espace géographique مختلف. Alors, هاد la convention s'applique donc لأي وحدين des parties contractantes d'états différents. Donc, 2 pays les مختلفين. La Convention de Vienne indique également les types de ventes à exclure. Donc, هنا علاش هنايا هضرت لكم على لي كونفونس على لا كونفونسيون و لي فونت اللي ما داخلينش وما هضرتش لكم على لي فونت اللي داخلين، لان لي فونت اللي داخلين لا ليست طويله بزاف. دونك كنفضل نهضروا على لي فونت اللي ما داخلينش في هاد لا كونفونسيون، يعني لا كونفونسيون ما كتغطيش لينا هادشي اللي غنهضروا عليه دابا. Alors, la vente des marchandises achetées pour usage personnel, domestique ou familial. يعني إلا كنتي غتشري واحد السلعة ولا واحد لي ماشين ولا دي برودوي باش تستعملهم لك انت en tant que personne, la convention de Vienne n'intervient pas. يعني لو وقع شي conflit بينك وبين le vendeur ولا l'acheteur إلا كنتي le contraire ديك الساعة il n'intervient pas حيت كتسمى usage personnel ولا familial ولا domestique. بالنسبة لا فونت aux enchères، لا فونت aux enchères هما المزايدات بحال دوك المزادات العلنية etc. اللي كاين لا فونت aux enchères. alors اي فونت اللي عندها علاقة هادشي اللي قلت لكم ما داخلاش في لا كونفونسيون دو فيين، دونك ما كتغطيش كما قلنا اي كونفلي ولا اي ريسك يمكن يوقع. لا فونت الاخرى لا فونت سور سيزي بار لوتوريتي كومبيتونت، راه كنقولوا احنا في الدارجه سيزي. Donc, il saisit واحد le bien ou واحد je ne sais pas واحد السلعة. Donc, normalement, إلا كنتي غدير واحد la vente relative لشي حاجة اللي déjà خداتها l'autorité compétente. Donc, évidemment, la convention de Vienne n'intervient pas. نمشيو la vente des valeurs mobilières. أي حاجة عندها علاقة بلي valeurs mobilières ما داخلاش حتى هي في هادشي. La valeur mobilière أي حاجة اللي عندها علاقة بلي valeurs financières etc. Alors, les effets de commerce et monnaie. Donc, أي حاجة عندها علاقة des transactions d'effets de commerce. Les effets de commerce, راكم عارفينهم راه je pense غتكونوا قريتوهم في les documents commerciaux. Les effets de commerce هما la traite يعني بحال lettre de change et billets à ordre. Et la monnaie يعني l'échange de monnaie حتى هو ما داخلش. يعني علاقة أي حاجة عندها علاقة بلي فالور فينانسيير l'échange de monnaie les effets de commerce بحال هادشي ديال l'endossement etc. non. donc خص تكون une vente réelle de marchandises spécifiques. كاين عاوتاني la vente de navires باطوات ديال transport maritime et commercial et les bateaux العاديين. donc là aussi أي vente ديال les navires ولا les bateaux ما داخلينش. électricité حتى هي ما داخلاش، يعني لا فونت ديال الالكتريسيتي ولا اي حاجه كي سرابورت الكتريسيتي نو سي با انكلو. نمشيو دابا لي زيليمون تريتي دون لا كونفونسيون دو فيين. دونك لا كونفونسيون دو فيين اشنا هما الحاجات اللي هضرت لينا عليهم اللي خاص يكونوا نيسيسيرمون. دونك لي كونديسيون جينيرال indiquer clairement l'objet du contrat. donc كتهضر لكم هنا لا كونفونسيون دو فيين على ملي كنبغيو نديرو ان كونطرا دو فونت اشنو خاص يكون في لو كونطرا. دونك اول حاجه لوبجي، يعني مثلا هاد لا فونت سور كوا ايل بورت، شنو الاساس في لا فونت، اشنو بعتي ولا انت اشنو شريتي. دونك في الكونطرا دو فونت خاصنا نكونوا كنهضروا على لوبجي. دوزيام بوين une offre prend effet lorsqu'elle parvient au destinataire. يعني بحال مثلا بروبوزيتي على واحد لو كليون واحد لي برودوي بواحد الثمن elle prend effet حتى كتوصل لوفر لعند لو كليون، عاد ديك الساعه كتسمى une offre. tant que le client ما وصلاتوش كتبقى غير بحال une proposition. alors une offre si elle est irrévocable peut être rétractée si la rétraction parvient au destinataire avant ou en même temps que l'offre. donc هنايا واخا l'offre تكون زعما ما يمكنش تانوليها تقدر تسحبها tant que هذاك السحب يعني
تنازل على ديك لوفر ما بقيتيش انت بغيتي تبيع مثلا لو كليون ما عندكش الحق تراجع الى لوفر وصلت ليه وعطاك الاوكي دونك ديك الساعه كتولي فيرم انك بروبوزيتي عليه واحد لي برودوي بواحد لو بري وهو الى اكسبتي دو لي زاشتي. باغ كونطخ الى صيفطتي ليه لا بروبوزيسيون شويه تنادم معاك الحال بغيتي تسحب هذيك لوفر ديالك تقدر تسحبها طونك هو ما وصلاتوش وما عطاكش الاوكي. دونك هادشي المعنى ديال هاد لا فراز هادي. Alors, une offre peut être rétractée ou la rejetée si cette rétraction parvient au destinataire avant que celui-ci ait expédié son acceptation. Donc voilà. Donc هادي بحال c'est la suite ديال la première. Tant que ما صيفطيش الاوكي ديالك تقدر تقول ليه نو جانول هاد لا فونت ما بقيتش بغيت نبيع و لو كونترير حتى زعما بالنسبه لوتر بارتي تقدر تانولي لاشا الى مازال ما وصلتهاش لوفر. Alors, نمشيو دابا لا فورماسيون دو كونطرا. هاد لو بوين اللي هضرت عليه دابا خاصكم تعقلوا عليه لان شي مرات كيحطوه في دي بارتي في ليكزامان كيقدر يقول لك مثلا واش هاد لوفر بو اتر ريتراكتي الا لاحظتي ان وصلت لو كليون اوفر تاك الاوكي دونك ديك الساعه تقولي نو غتولي ايريفوكابل سينو تقدر تانولي هذيك لا بروبوزيسيون. نمشيو دابا لا فورماسيون دو كونطرا يعني الكونطرا كيفاش خاصو يكون اشنو خاص يكون فيه كوم كونديسيون. Alors les conditions de forme ne sont pas fixées يعني كيفاش الكونطرا خاصو يكون في الشكل ديالو الخارجي هادشي ما محددش mais indique que l'écrit n'est pas nécessaire en cas d'existence de témoins ou de la foi des deux parties concernées. هنا كيقول لك زعما ان لا كونفونسيون كتقول ان ماشي بالضروره يكون لو كونطرا دو فونت écrit ولكن يقدر يكون غير بلي تيموان يعني بحال بالشهود او لا بلا فوا دي دو بارتي يعني بحال ملي نكون انا تايق في الفورنيسور والفورنيسور تايق في الكليون ما كاينش مشكل ماشي بالضروره يكون ان اكري ولكن انا كنأكد على هذه القضيه ديال الاكري لان السونز اكري كيوقعوا دي كونفلي كتير و لي تيموان ماشي ديما فالابل بور زعما اون بروسيدور جوديسيير دونك ديما من الاحسن يكون ان كونطرا دو فونت اكري. alors بالنسبه زعما لي كونديسيون Alors, vente de marchandises indique les ventes à exclure. Donc, هنا كتهضر لينا surtout على les ventes اللي ما داخلينش هادشي اللي هضرنا عليه دابا. Les obligations du vendeur, préparation de la commande, emballage, etc. يعني هنا كتهضر لينا على les obligations ديال le vendeur كما كتهضر لينا على les obligations ديال l'acheteur هي كتبتها هنا. Paiement, réception de la marchandise, vérification de la conformité de la marchandise. باش نشرح لكم les obligations ديال الفوندور وديال لاشتور. الفوندور عنده لوبليغاسيون انه يصيفط لك السلعه اللي طلبتيها في الوقت ديال لا ليفريزون بلي كونديسيون اللي طلبتيها اي ان ميم طون يصيفطها لك اطون يعني في الوقت. دوزيام بوين بالنسبه للاشتور في الوقت اللي اتفقتي معاه غتوصلوا السلعه اون فوا توصلوا السلعه خاصو يصيفط لك نورمالمون لو بايمون في ليشيونس اللي اتفقتوا عليها. دونك هنا كاينين لي زوبليغاسيون ديال لو فوندور كيما كاينين لي زوبليغاسيون ديال لاشتور. alors la convention de Vienne aussi كتقول لك على لا كونفورميتي دي مارشانديز يعني مني كوموندا من عندك واحد لاشتور واحد السلعه ولا واحد لامبورطاتور واحد السلعه كيتسناها توصل كيما طلبها هو. دونك هنا خاص يكون عاوتاني لومبالاج مقاد لان غدير لو ترونسبور ما بين من واحد البلاد حتى لواحد البلاد اخرى. خاص يكون اوسي لا ناتور ديال لا مارشانديز كتستحمل واحد لو مود دو ترونسبور. مثلا الا كانت السلعه كتخسر دغيا ما يمكنش نصيفطها في الماريتيم لان الماريتيم كياخذ الوقت مثلا وتقدر تعطل عليا السلعه وتقدر تفقد لا فالور ديالها ايتترا ايتترا. دونك لا كونفورميتي كتاكد عليها لا كونفونسيون دو فيين ان خاصنا نحترموا ديما الجوده والمعايير اللي اتفق عليها الكليون والفورنيسور في الاول. Alors, les moyens dont dispose l'acheteur en cas de contravention du contrat par le vendeur, vérification des clauses. هنا كيقول لك إلا كان un contrat de vente, normalement خاص يكون فيهم إلا واحد فيهم ما احترمش les conditions de vente أشنو ممكن يوقع. دونك بالنسبة للاشتور إلا ما احترمش أنه يخلص الفورنيسور أشنو غيطرا والفوندور إلا ما صيفطش السلعة أطون ولا ما صيفطهاش كاع ولا دار شي ايغور من داكشي اللي كاين في الكونطرا أشنو غيوقع. دونك هنا كونترافونسيون هي عدم احترام الكونطرا اشنو غادي يطرا سوا لو فوندور سوا لاشتور يعني لي دو بارتي ماشي غير وحده. Alors dernier tiré, moyen dont dispose le vendeur en cas de contravention d'un contrat par l'acheteur et vice versa. هنا سبقت شويه الاحداث لان قبيله هضرت لكم على الفوندور اشتور. هنا كيهضروا لنا عاوتاني الى الفوندور en cas de contravention d'un contrat par l'acheteur يعني الى الكليون ما احترمش
les conditions اللي اتفق مع الفوندور ما خلصش مثلا شنو هما لي سانكسيون ولا لي دوماج انتيرون en cas de non respect des conditions de vente. نتوما الحاجه اللي تعقلوا عليها سي كو لا كونفونسيون دو فيين اكدت لينا على لي فونت دو مارشانديز à exclure اللي ما داخلينش في هاد لا كونفونسيون, les obligations du vendeur et de l'acheteur, les moyens dont disposent l'acheteur et le vendeur en cas de non-respect des conditions. يعني كتحدد لينا les obligations, كتحدد لينا les sanctions, soit pour le vendeur, soit pour l'acheteur, ou les ventes de marchandises à exclure. Voilà, c'est tout. نمشيو دابا la convention الثانية, la convention de Hambourg sur le transport des marchandises par mer. Alors, pour ne pas trop parler de la partie هذه, حاولت نلخص لكم هاد les deux conventions في هاد الشيء الصغير. علاش؟ لأن ça sert à rien نحفظوا شكون لي بيي اللي سناو شنو كيديروا في هاد لا كونفونسيون. الاساس هو تاخذوا فكره على لا كونفونسيون شنو كنديروا فيها. دونك هاد لا كونفونسيون دو امبورغ كما كتبت عليكم هنا établit un régime juridique uniforme موحد régissant les qui ضمنينا les droits et les obligations des chargeurs, transporteurs et destinataires liés par un contrat international de transport par mer, les obligations et les droits. Donc, la convention de Hambourg définit les obligations et les droits des transporteurs maritimes. C'est tout. Donc, la convention d'être surtout pour le transport des marchandises. Tout ce qui a un rapport avec la logistique. La convention Tselta ou l'Akhira, c'est la convention de la Haye pour la vente internationale des biens mobiliers corporels. يعني أي حاجة l'immobilier ou corporel داخلة في هذا الكونترا دو فونت, يعني داخلة في هذا لا كونفونسيون هذه واللي كتضمن لنا كاع لي كونترا دو فونت اللي عندهم علاقة بهاد لاكتيفيتي هذه. Donc ça c'est pour la deuxième partie. دابا غادي نمشيو لا troisième partie اللي هي لي كونترا دو فونت à l'international. دونك هذه غتكون في اون بارتي الثانيه باش ما نطولوش بزاف لا بارتي الاولى.